صباح الخير عليكم الناس اللي كانوا شافوا الفيديو ديالي وكانوا قالوا لي صوري لينا ال pack الكبير ديال القطن. هو هذا، هذوك راه كنت كناخذو من المغرب. هذا حتى هو، هذا خديته من فرنسا ديال Carrefour و Eco Plus. هذا الرخيص ديال كارفور، وقيلا كاين حتى في لوكلير. المهم هنا les magasins ما عقلتش عليهم بالضبط، لانه انا كان كل مرة فيما كنلقى هادشي كناخذو. هذا فيه 200. انا ملي نرجع لل magasin غنصور لكم الثمن وكل شيء. فيه 200 واحد، داير بحال هكا économique هو هذا. وهذا حتى هو ال pack صغير ديال Mod'enfant ديال Lidl. المهم لقيتو انا هذا حسن ليا لانه كيكون رقيق، كنخدم به مزيان. هادو غلاط شوية ولكن كناخذهم، شفتوا بحال جوج من الاخر، ولكن كناخذهم ملي كيوقع ليا بحال هكا وكيتقابل ليا كنلقى باش كنديباني. وعاد لما لقيتش هادو بجوج عاد كندوز lingettes. ولكن احسن حاجة تمسحوا بها الوليدات هما هادو. وغادا نوريكم la crème Bepanthen اللي كندير للطياب فاش كيطيبوا ليا الوليدات شنو كندير لهم. خليكم معايا.